اي عائلة نلتقي بيها، زوج وزوجته، نقدم لهم هدايا. زوجتك موجودة؟ لا. ما موجودة؟ لا، ما موجودة، بس جاي بنتي وعايز زوجتك بالبيت؟ بنتي وياي موجودة، بنتي وياي. زوجتك بالبيت؟ بالبيت. او اريدك تقول لي، تعبر عن حياتك الزوجية بكلمه واحده، ايش تصفها انت؟ كلمة واحدة، السعادة، السعادة. سعيد بحياتك الزوجية؟ الحمد لله سعيد. شو تاخرت بالاجابه، ليش؟ لا لا لا، سعيد. سعيد؟ سعيد الحمد لله. اذا نقول كلمة واحدة هي السعادة. السعادة. موجوده؟ ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي دوم. ان شاء الله. اكتب كلمة واحدة تعبر عن حياتك مع زوجتك. مع زوجته؟ مع زوجته. هاي صعبة. زين، قلت له اوصف لي حياتك مع زوجتك بكلمه واحده. انا دا اشوفها كلها امي امي امي، الظاهر يعني ويا زوجتك شوية بعض عدم التوافق. اي نعم، عدم التوافق. ليش؟ هو هذا اللي خلاها ما تجي هنا للمول؟ اي. ليش؟ لين مفصولة. مفصولين؟ نعم. زين، حياته مع زوجته مو سعيدين حياتهم الزوجية؟ اي نعم، مو سعيدين. هو قال لي حياتي مع زوجتي اوصفها بالسعيده وجوابك غلط. طلعتوا منفصلين. تعال يمي يا ابو مريم، تعال يمي، ما نزلت من المخرج. احكي لي، اعترف لي. اي. اذا ما تريد تعترف مو مشكله، عبرها، تريد تعترف ولا لا؟ لا لا لا. ما تعترف؟ ارجع لمكانك، تعال مريم، يعني ما يعترف مشاهدين.